السلام عليكم غزالات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله باذن الله. المهم نصور لكم شي بيجامات قنيديرات. هاد الشكل هذا راه يعني انا كنخدمو بيدي. اللي بغات شي حاجه، اللي بغات تكوموندي على شي حاجة مرحبا. يعني هاد الشكل بالضبط انا كنخدمو كنخيطو. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا، تخلي لي commentaire، يعني تقول لي اللون اللي بغات وشكل اللي بغات، ان شاء الله راني نوجدو ليها. اللي بغات هادشي موجود راه مرحبا، هادشي راه في المحل عند السيده. يعني كاينين هاد اللوينات هادو، كاين الموف، كاين الزرق، ال bleu marine، هاد الخضيضر هذا حتى هو صراحة طلع زوين. الثوب ما كيطلعش، يعني راه الثوب مشرب، كيكون مشرب قبل ما يتخيط. حتى هاد العقيق راه النوعية الممتازة، يعني راه ما كيتقشرش. ايوا كنتمنى ان شاء الله هاد الموديلات يعجبوكم، وكنتمنى ان شاء الله تزعموا وتكومونديو ولا تشريو. المهم اللي بغات شي حاجة تقول لي، اللي بغات شي حاجة كاع موجودة، يعني نعات ليها المحل فين. هذا عاوتاني اللون كحل. هادشي كله راه مطروز باليد، يعني هادشي كله راه صناعة تقليدية، يعني من يدين دي. هادشي ما خدمتوش الصراحة، ماشي ديالتي هادي، راني كنخدمو عيالات اخرين كيحطوهم عند السيدة باش تبيعهم ليهم. وهادشي كله راه مخدوم باليد، الخيط كلشي نوعية زوينة، يعني راه حتى حاجة ما كتكشف. يعني اللي خدات شي حاجة راه كتبقى كيف ما هي. يعني هاد الاسود هذا مع هاد اللوينات الشيبي والاحمر، يعني لوينات زويونين. بيجامه تقليدية باردة، يعني في هاد الصيف هذا، في هاد الصهد. كنعاود هاد الشكل هذا، يعني بحال هذيك الاخرى، يعني مختلفة غير في الالوان. زوين وبارده، كيكونوا واسعين، يعني راه ماشي كيكونوش ضيقين. وكيف ما قلت لكم راه الثوب كيكون مشرب من قبل، يعني راه ما تخافيش لا يطلع على حتى حاجة، وكيجي زوين في اللبسه. وكاين هذا الشكل عاوتاني، يعني هذا كان شحال هادي صراحة، يعني كان داك العام. ايوا المهم البنات اللي بغات شي حاجة ان شاء الله تواصل معايا، تخلي ليا commentaire، راني نجاوب وحده بوحده، كنجاوبكم كاملين ان شاء الله. اللي بغات شي حاجة نعات ليها المحل، اللي بغات تخدم شي حاجة تواصل مرحبا. هي عاوتاني واحد الشكل اخر، توب صراحة بارد في هاد الصهد هذا، توب زوين. هاد اللون عاوتاني الموف غزال، عاوتاني هاد الموف هذا زوين بزاف كاع، مع شي شوية ديال الطريزات بالوان بهجة، يعني الوان صيفية. ايوا تبارك الله عليكم البنات. كنتمنى ان شاء الله فضلا وليس امرا تعاونوني ب like واشتراك اللي باقي ما اشتركتش في القناة مع تفعيل الجرس باش تواصلوا بكل جديد ان شاء الله من قناة ام بسمه وصهيب. عندك هنا دايرة زوينة صراحة الموف مع هاد اللوينات هادو جاو مواتيين والتوب بارد. كنعاود هاد الشكل هذا كناديرات باردين في هاد الصيف هذا في هاد الصهد. ايوا المهم اللي بغات تبرجد على راسها، اللي بغات تهلا في راسها في هاد الصهودات هادو، راه كناديرات زوينين صراحة انيقين، التوب زوين وبارد، اللوينات مواتيين. هادو فيهم هاد اللوان هادو، هادي داير بحال الشيبي، يعني ما بين الشيبي والخضر بارد، وكاين هاد الاخضر هذا مغلوق، يعني هذا عاود زوين زوين هذا صراحة. وكاينين اللوينات اخرين البنات اللي عجبتها شي حاجة، كاينه في الاحمر وكاينه في الازرق، يعني راه ما صورتهمش كاملين، يعني كاينين بزاف ديال اللوينات. كاينه في الكحل عاود جات زوينة في اللون الكحل، جات زوينة بزاف واخا ما صورتهاش، ما بغيتش يكون الفيديو طويل داكشي علاش، يعني اختصرت غير على هاد اللوينات هادو. هادي مخدومة مدخلين فيها هادي، يعني كندخل فيها هاد العقيق هذا راه كتجي زوينة وانيقه، بارد ما شاء الله، يعني شي حاجة زوينة وانيقه وخفيفة في نفس الوقت. الثوب زوين، العقيق زوين، ما كيتقشرش، يعني راه صبان ورد. اللي بغات زعما تاخذ شي حاجة، اللي بغات يعني مرحبا. وكاينين عاود هاد التواب البنات اللي بغات تخيط بيجامه، يعني التوب راه كتكون فيه 4 متر ونص، يعني جوج بيجامات بثمن زوين بزاف. وهاد الصقلي هذا راه ما كيتحيدش، يعني واخا تصبنيه وتعاوديه غير حاجة وحده البنات، يعني ملي تخيطيه واول مرة تبغي يعني ديري ليه المصلوح خاصو يتصلح مقلوب، هكا كيبقى هاد الصقلي هذا ما عمرو ما يتحيد. كاين بزاف ديال اللوينات ما شاء الله، يعني تويبات زويونين، جوج بيجامات. المهم اللي بغات شي حاجة تخلي لي commentaire راني نجاوبها، راني نتواصل معاها في الخاص، نعيط ليها المحل ونقول ليها الثمن شحال، يعني راه شي حاجة زوينة. وكاينه حتى امكانية ديال التوصيل، يعني هنايا في داخل المدينة، يعني اللي بغات شي حاجة مرحبا. وهذا الشيء اللي كاين، يعني الوينات جميع الالوان كاينين، هذا الابيض، الازرق، l'orange شحال زوين يعني مبهج، كاين هذا الاحمر حتى هو غزال. يا الله البنات، المهم الى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. اللي ما اشتركت في القناة ديال ام بسمه وصهيب تشترك وتفعل الجرس يعني باش توصل ان شاء الله بكل جديد. ما تنسونيش يعني بشي تعليق زوين، like واشتراك، وشكرا لكم بزاف البنات على المتابعة، والله يحفظكم ليا كاملين والله يوفق الجميع. وحد سعيد الوليدات اللي كيقراو يعني اللي عندهم امتحانات هاد الايام هادي، الله يوفقهم جميعا، يعني الله يجيب التوفيق ويجيب التيسير لجميع الوليدات. وشكرا لكم البنات، الى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.